الخير عليكم، مرحبا بكم في قناة ملكة cuisine. voilà راني خرجت، راني في برا سهرانة اليوم. اليوم المريولة خرجت السهر. voilà شوفوا الغاشي، شوفوا هذا تقول petit jardin. هنا الغاشي طايح أكثر من هاي. عندك البحر، بقى بنا البحر. شوفوا رجالات شوفوا هنا قاعدين تحت نفس هذا تحت، هذا فوق، هذا هنايا. voilà خرجت ندور شوية. تشوفوا الطوموبيل باقيين جايين، الحال قابلني. voilà لكم parce que راهي الظلمة. شوفوا الناس كي قاعدين، كاع رجال وكاع هذه بلاصة تاع الرجال. يا رايح رايح واللي جاي جاي. serveur داير هذيك الاخر في نيفو في خافو. كاع اللي قاعدين كيما انا، بس كيف تدخلي داخل الصالون داخل لازم ديري. هنا انا قاعدين على برا، ما ديريش، كون تدخلي داخل ديري. voilà شوية parce que الناس ما تحبش. قاعدين نشربو. Ce qui est bizarre, c'est qu'ils ont dit que les risques pendant l'été, oui, mais ouais, ça c'est bien. Non, j'ai pas dit ça. Ça c'est une chioche. Je suis même pas rendu compte. J'en fais tellement fort là. تلميذكم الناس على غاشي بزاف، نحشي اللي تيتصور فينا. voilà انا رايحين للدار يا حباباتي، انا رايحين للدار. شوفوا اليوم ال train كاين غير في القهاوي وفي les bars de nuit، كنا في voilà اللي كاين les terrasses et tout، اللي كاين الناس. sinon كي تشوفوا اللي خرجت لبرا كتشوفوا الدنيا ناشفة. هنا في فرنسا c'est comme ça، ماشي كيما البلاد في الزنقة الدنيا معمره بالناس et tout. ال week-end وهنا ال week-end يكونوا الناس شوية. دوك اليوم الاثنين الناس غدوه كاع خدامه. voilà كنت تشوفوا الدنيا كاع راحت. دوك حنا عندنا وكاين اللي راحوا، كاين اللي جايين دوكا، كاين اللي سهروا، كاين اللي خدامين، كاين ماشي خدامين، كل واحد كاين اللي en vacances، كاين je sais pas انايا. هذاك اللي كنا قاعدين فيه دوك حنايا، هذاك اللي كنا قاعدين فيه دوك حنايا، هذاك ما يشوفوا هاد les gens هادو كاع كانوا تما كنت انايا. et ben دوكاتيك دوكاتيك كاين en vacances، كاين je sais pas انايا. mais في برا non، في برا ما يقعدوش ما يداوروا كيما في Alger الناس كاع في برا تغلي. non non non، هنا الدنيا تصيبي الدنيا calme في برا. شوفوا les jardins لهيها، les jardins شوفوا هذا في النهار، oui في النهار parce que كاين la plage هنايا في النهار تصيبي الدنيا طايح اكثر من نايض. هاد ال gazon هذا معمر بالناس طواب، الناس تاكل، واش نقول لكم الدراري فيها les الاخر de nuit، les boîtes de nuit تاع familiales، c'est pas boîte de nuit على بالكم تاع boîte de nuit تاع familiales، الغنى والشطيح تاع الصيف صيفاوي. voilà après ودوك راني رايحة لل parking الطوموبيل ديالي، راني مع بنتي وبنت بنتي. voilà دوك بنتي نروح نوصلها للدار كوكم العادة والعوايد، وانا نروح لداري، ندخل داري ندوشو وندورو شوية. ونديرو يا بخي نغسلو كاع يديك صبابطنا حالتنا حالة، حنا غير ديك la tête برك. Voilà الناس راكم تشوفوا الناس اللي رايح رايح واللي جاي جايو. هذوك نوريكم غير ال parking كيفاش راهم معمر بالطوموبيلات، تقولوا لي وراهم داخلين الناس هادو. شوف شوف الدنيا كيفاش راهي فارغه. Voilà يا حباباتي راكم تشوفوا هاو ال parking، راكم تشوفوا الغاشي اللي راهو تاع الطوموبيلات اللي هي تاع les voitures اللي كاين، وتقولوا العباد ما كاش، هما كاع راهم داخل القهاوي قاعدين dans les bars تاع les soirées، الناس ماشي قاعدين فهمتوا dans les restaurants. هادي شوفي الطوموبيل هادي كاع تاع دوك في الليل يفرق، دوك جوايج 3 تاع الصباح وكاع يفرق، parce que هذا parking غير تاع هنا غير تاع التحواس هنايا، impossible واحد ما ساكن هنايا. Vas-y, vas-y, vas-y. Vas-y, vas-y, t'es un vas-y. Vas-y. Tu payes le coup. Soit vous marchez à pied, soit vous. فهمتوني؟ شوفوا الطوموبيلات الله يبارك، هادو كاع الناس اللي راهم متشخونين، اللي راهو في les restaurants، اللي راهو في البار، راهو في البار اللي voilà كنت تشوفوا. ومن بعد هذيك توها 3، 3:30، 2:30، ça dépend. كاع عيتك ما تصيبي حتى طوموبيل هنايا. شوفوا هادو خرجين من هنا، هادو كانوا نهار كامل هنايا يكون في البحر، زادوا تعشوا ودوكا هما رايحين. Voilà هاهم تشوفوا دوك يعني بلي كانوا هنايا toute la journée. يا بنتي voilà voilà شوفوا يا حباباتي، شوفوا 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 الدنيا، شوفوا الناس اللي قاعده، شوفوا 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 ليها، لا تشوفوا مليح، شوف شوفوا الناس كي راهم في الظلام راهم، شوفوا راهم قاعدين، هو شوفوا دايرين طابله، شوف voilà هنا شوفي الناس ليها هنا في الظلام دايرين طابله وقاعدين، voilà قاعدين. كان يجيبوا العشاء تاعهم ملي يجوا على 6 هما هنايا، يديروا الطوابل يديروا الكراسه هذوك الكازو يتعشوا. كاين في رمضان، في رمضان شوفي وراهم هاهم ليك الناس راكم تشوفوا فيهم، هاهم ليك وري بيا، هاهم ليك راهم قاعدين الناس. Voilà الناس تغني والناس سهرانه، الناس راكم تشوفوا. شوف وري هذوك راهم قاعدين. شوفوا الناس كاع قاعده، الناس اللي رايح رايح، اللي جاي جاي، اللي الناس تسهر الناس. واش pourtant اليوم الاثنين، اليوم الاثنين، يوم الاثنين نهار السبت والحد والجمعه والخميس. Voilà راني لحقت الطوموبيل تاعي حباباتي، راني لحقت ليها. نروحو كي نلحقوا للدار نبقيكم على خير في الدار. Voilà هاي لي انا رايحين. Voilà voilà Allez, monte de l'autre côté. Monte. Voilà حباباتي، voilà نروحو للدار. Voilà j'ai mon sac، j'ai mon sac. ايوا ايوا voilà يا حباباتي، يا حباباتي العزاز. Voilà راكم تشوفونا رايحين للدار، نروحو للدار. Voilà ومن بعد حباباتي اللي معاكم ديالي، هاوليك الكراج ديالي، راني رايحه ندخل الكراج. شوفوا la climatiseur واش دار في البابغي. شوفوا كيفاش راهي الدنيا بارده. Donc واش نقول لكم يا حباباتي، يعني ديتكم معايا تحوسوا شويه ماشي بزاف، Tellement قعدت نهضر وكاع نسيتكم، تنساكم الموت ان شاء الله. Voilà donc واش نقول لكم يا حباباتي، ما بقى لي غير نقول لكم. اشتركوا في القناة وديروا لي like. واش يقول لكم، راني نعسانه ولا غير عييت. قد كما قلت لكم المريوله خرجت السهر اليوم، alors parce que نهار كامل ما خرجتش لي، والنهار ما خرجتش لي في النهار خرجت دوكاتيك. واش نقول لكم، abonnez-vous la chaîne ملكه cuisine، اشتركوا في القناة وديروا لي like ورسوا على الجرس ويلحقكم كل جديد. والى اللقاء يا حبيباتي، وبقاو على خير، يعطيكم الصحة اذا كنتوا تبعوا فيا. Allez ciao، merci beaucoup.